السلام عليكم شباب، ارنجل لديكم، لا خوف عليكم. هاي ارنجل بهاي اللعبة. هسه راح نلعب game وراح تشوفون اللعب الكارثي بعد الواعيد، كلها بوتات، بعد skin، بعد وشم، داق وشم على جسمه، داق وشم، هاي شنو داق وشم، بعد وشم، والله ما تستاهل وادم. شبيك انت عم، شبيك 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 يا احمد دينك؟ هسه انا اعلمكم. هاي اللعبة الزميل راح يروح اول شي على مود تتجمع بهاي الدائرة، ما يخلونك هيك مختفي بعدين يعطونك الدائرة، لا بسرعة. هسه انا راح انزل وهذا اللي كان احبه، بعد رقم واحد مو دواني ينزل بكيفه. طيارة تجيب لك شو يحصل، احنا بعيد بس هو بعيد ما يوصل. ذاك الدكان انت اروح ليه، الدكان كلش بعيد، الدكان ما راح اوصل. معقولة؟ اعتقد انت شو تفقد علامتي؟ اخوه ما وصل. سيارة هذا اللي كان موجود ببرج راح انزل فيه، فيه رذاذ. يا يابا ايش قد قتلت بيه. بعد الواقعية تقدر تكمبر بال شو اسمه مالتك. هسه ندخل، اريد سلاح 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 سلاح. بعد وجه سلاح سلاح. احسن نقيني ارجع بالحقيبة ذا بشري. هذا سلاح. جيب السكوب، جيب جيب. سلاح اي DBS ما تفيد، اكو سلاح اقوى من DBS. اساس مياه. هسه ناخذ هذا السلاح قوي كلش احبه. هذا السلاح انا ثابت على اسمه scope 4. يا الله رزق. هسه بديت تدور رزق. الواعي ماكو. شباب ترى محترف يعني باللعبة، بس غدر لا، ما أريد تقتلنا غدر. وش وجب وجع شبعكنا تخدرنا ما أقدر. أنا مو أقول لك أنا محترف وتخسرنا، عشان محترف ما في فيه غدر. الله أعلم، هو النبي محمد غدره، النبي نبي هو نبي الله خاتم الأنبياء، تريدان ما تغدروني؟ شباب ناخذ ال sniper أحسن من ال rush. شوفوا بس واحد، هذا واحد باش صعد فوق. هذا لاعب، هذا لاعب مو bot، لاعب. راح اخذ هذا احسن، هذا لين ثابت ذب المغوضات. هاي ما اريد، هاي ما اريد، هاي ما اريد، بس احتاج عتاد، عتاد احتاج عتاد، فلوس احتاج، كل شي احتاج، لباسي، كباسي، كل شي احتاج، دروعة. هذا اللي هاي الدروعة زينة. حقل وحشي 4 على 5 راقي، حتى تكتبونه ما تحتاج، يمكن راح ينعكس رقم 1. وين راح؟ تبلع بلع 7000 كذا ضربته، ليش ما يموت؟ ايه جيب ال SKS بكم هذا احسن. شباب ال SKS احسن من القناص بهاي اللعبة، يعني ما تفيدك قناص، بس لو تاخذ علاج، مو علاج عتاد. شوف ال SKS افضل، خصوصا لو استغلت كارتون على مود تطلع اللي ما يسمعونك من وين. ينزلون عند راسي، ينكتلون وينزلون يجون مبسوطين. شباب اللعبة كارثية، وحش وحش. أول ما نزلتها أنا، صار لها 3 سنوات نازلة من هذا الوقت، يمكن راح تدخل 4 سنوات، لكن اللعبة رعب. أنا مسوي حظر على إعلانات، والله إعلانات إشعارات واحد باش أكيف من يبش واحد أكيف. تعال هذا جوا طبعا صاعد، تعال أركض وراك. بس يقدرون يشوفون النعم. الصوت واحد نزل شباب، واحد نزل لاعب. وين راح؟ ضحكتني. وين راح هذا اللاعب؟ شباب هذا لاعب. ياسر زربي انا، يا سوري. نزل واختفى، يعني تريد نظل عايش؟ صار ايش؟ وين راح هذا؟ شباب هذا اللاعب هذا يعني شنو هو؟ شمر حارة، لأن 2 نزلوا مو واحد، هذا ويا واحد. هذا باش باش. لاعب هذا وين راح؟ لاعب هذا. أنا نام. شباب باش باش. تلاحظوا على الخريطة؟ بس ما يصعد لجاي ليش؟ دا يقمز. دا يقمز ودا يلعب. اكو رجوع يعني ابشله، راح ابشله ما دام اكو رجوع. راح ابشله ما دام اكو رجوع، لان هذا راح يخلص الرجوع ويقتلني، لا ارجع ولا هذا. ذاك يا وين شرد؟ ايش عم لا تظل تشرد؟ قلت له يجيب ويانا. زين باع الزين، باع النت. شفت النت شباب؟ هاي رجعت شفت النت، حتى لا تقولون انا ما اعرف العب. شوفوا النت، شفت ايش صار؟ قلت لكم لو اموت غدر لو هيج، يعني ماكو. دول يفعلون جلتشات، يسمون النت عند يضعف النت عند اللاعب جلتشات. طبعا اللعبة بها هكرات أكثر من بوبجي. شفت النت هاي هو فعلتها، يعني هو سواها، يعني هو بيده اشتغلها وخلى النت يروح عندي. أنا عرفت يعني متعب من هاي السالفة. يقول لك ليش تكره اللعبة هاي؟ من وراء الهكرات، يعني شو تسوي؟ شو تسوي مثلا؟ تحكي، تسولف، تشتكي، تقدم دعوة قضائية، أو أنت شو تسوي؟ هاك استلم. شلون قتلني؟ ما أدري، عقب قلت له خلي ويانا أربعة، باع شلون قتلني. زين سجلت فيديو، سجلت فيديو الحمد لله. وين أنزل هسه؟ استنى كل البيوت أروح. خراب دين، سلفا. هسه يقتلون وانا المشكلة هذا ساعة يلا يوصل القاع، ما ادري ليش مو مثل بوبجي بسرعة، والواقعية المفروض بسرعة. بسرعة اختصار. لأن اكو عالم، انا احس اكو عالم هنا. جيب. النت ضعف وي ما بشيت، لا الله اكبر. ما صاير هاي، ما صاير. وي ما بشيت لك ضعف، ها لا مو وي ما بشيت، وي ما رميت، وي ما بيكت له. لا بالله انتقام، بالله انتقام. خرب هيج لعبة، سوتش انا سوتش. لا تفقد علامتي، سوتش انا العب اللعبة، سوتش. والله bot، bot. فجأة تنفصل النت، هاي ما صايرة بالله العظيم. هاي راحت السكنات، الأسلحة، الخرا، اللعبة، النفس. اللعبة تحتاج إنه واحد يتنوع لها. لعبة خايسة جايسة، بس أنا بحالها. ما راح أحط لكم تنزيلها بالوصف، دوم. بعرف شو تنزلونها بعد. راح أظل 3 أيام أفكر، 10 أيام من الحرقة. هيك زهرة ما في كنت. شباب اللعبة عبارة عن هكرات، عبارة عن بوتات. المشكلة بوتات يعني الهكرات مو الواعي. بوتات الهكرات مو الواعي. ادخل جوا ايش بيك المرض؟ باع باع باع. اللاعب شلون يتحرك؟ شو تسوى؟ ما انا لا ها. الزون راح يجي. السيارة. تفقد علامتك. تشبك الخرا، لا تفقد علامتك، هو ذاك. هسه لازم اشب عن عيل عن مكانه. لازم اكتله من بعيد، لان اذا ابش له يضعف النت عده. تلقائيا من تبش توصل لي قبل النت يضعف عندك. هاي انا مسويها بغير حساب شباب، جدا سهلة، انا مسويها بغير حساب. نتي حلو، ما بي شي ولا بي اي اشكال. تبوش له هيك ضعف، هو مسويها بيده. حتى سلاح بعيد ماكو. هسه اذا ال game يخلص شلون خلص ال game؟ شلون اقتلهم ذولا من بعيد؟ ما ادري. سلاح بعيد ماكو، scope ماكو. رجعنا قعدنا على الحديدة. هذا الكلب ابن الكلب. لان نقول 99% بيهن واحد مكمبر. احس. سيارة بشت رقم 1. سيارة بشت. تعال تعال. لا انشغل. تعال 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 تعال. شعبي شعبي. تفقد علامتي. هنا. ليش مسألة مال رجوع، رجع صاحبك بيه. هنا. خذها عمي، شبيك؟ هنا. غادي غادي. هنا عندي سكوبات، انا هنا. هنا عندي سكوبات انا. هنا. شو اشوف هنا؟ عندي سكوبات. هنا. وين هنا؟ وين؟ ذولك كانوا اشتروا طيارة. هنا. اي دريت. هنا. ادري. وين هنا؟ وين؟ وين جاي تأشر؟ باثور وين يأشر؟ هنا شنو قاعد؟ الله يحفظك ويحفظ اللي يلعب وياك يا bot. بدي اعرفك شلون راح تدخل. شو اعطونا فلوس. اريد scope. ذاك واحد شباب. كم؟ عم اخذ لك cover يا ثور. لاعب اخذ لك cover. كفو كفو، عنده cover. تم تأكيد مكان العدو. اللعبة عندها SKS. اللعبة بدون SKS ما تسوى فلوس. شو هذا هنا ورا؟ راح ينزل واحد. هذا ينزل الدكتور. وين؟ شباب ما أعرف معنا ال aim مو ثابت. وين هذا؟ وين؟ والله اليوم لا أكلت كنت طاير. انزل. راح نصعد فوق. أصعد فوق وأنا علمه. شو ال game تأخر. شباب ذاك عنده سكوبات ويرمي وهو مرتاح، أنا ما عندي. كان هذا ينزل حتى كتله ذاك. ده هنا مرة الساعة 1 جوزة. ها؟ ضربها. أدري لو انا شكلون وانا نازل. فهذا رقم واحد جد بكفر. تعال عم اخذ كفر هنا، احنا بنص الزون. ناخذ كفر بنص الزون. مش حلاته كانت وين وليت لغاد؟ لا لا زبالة الواعي بينزلون وياي. سيارة عندك، كل شي عندك، scope ما عندك اكيد. السبع وقدها وين؟ اقول سبع وقدها والله ما اقدر اكتله بهيج سلاح. هذا مو قوي، اريد ذاك السلاح. ايه جيبه، والله السلاح شوية aim ه ثابت، هذا احسن aim ه ثابت. SKS لو عندي كان جربت فيهم. ال game راح يتأخر من ورا هالقلاق. دائما انا احب اخذ cover يعني بهاي اللعبة، فتشوفوني هيك ماخذ cover ما دبش. واحد احبش انا شباب، احبش شوي رقم واحد. باع باع باع. تفقد علامتي. بالك بس وينهم وينهم؟ قلبي. تعال تعال. تفقد علامتي. I need help. تعال يا البهيم تعال. ليش تكمز الخرب امها؟ ليش تكمز الخرب امها؟ ليش؟ واحد نزل عند راسه، واحد نزل عند راس شباب. ذاك يا بشلة وقع. شباب قلت لكم احتراف. وين رايحة؟ وقفي. شفت شلون انتزعت لرقم واحد وانا ساكت ما ادري اسولف. كمبر ابن الخايس ما شفته شباب، مكمبر. هاي ما اسولف لكم على الكمبرة، شفتوهم شلون يلعبون؟ شفتوهم بعد. هذا هو لعبة New State Mobile، New State Mobile لواعبها هيج حرفيا. ليش هو اقوى منه ما ادري، بس يلا.